un peu plus de rigueur, surtout collective, parce qu'à chaque fois, les كنقول ماشي اللي كتخلي les opportunités الفرقة adverse ديما كنقول ماشي غير بالدفاع. Donc c'est un travail collectif. إما في milieu de terrain إما هادو ديال القدام اللي كنضيعوا الكواري من بعد تا لا ديفونس. يمكن انا في لي شوا ديالي ما عاونتهمش puisque بدلت pratiquement le poste ديال اشراف. دخلت ابقار مع نايف. نايف تا هو شحال ما كان لعب. Donc ça peut aussi trouver une logique فهاد les opportunités اللي حطينا parce que c'est pas une habitude اللي عندنا justement de concéder autant d'occasions. من بعد بحال اللي قلت quand on est autant ouvert, quand on a envie autant d'aller marquer, forcément كنخليو des espaces اللي ماشي في خطرنا. وسورتو مع اللاعبين اللي كانوا عندهم دو تري بون جوار بحال بوانغا و اوباميانغ اللي وراونا ملي لا بروفوندور on l'a pas très bien géré. بالحق الحمد لله c'est des choses اللي غنجربوا نكوريجيو في الماتش الثاني, mais surtout pour l'avenir parce que l'opposition ديال غدا pour moi c'est pas la même opposition offensive ديال Gabon, mais c'était بالنسبه لي un bon test باش نشوفوا justement les défauts ديالنا في هذا الماتش. l'idée اللي عندي من الاول bien sûr c'est d'essayer plusieurs formules في milieu de terrain ولا القدام. On a beaucoup de joueurs de talent offensif. Ma priorité بالنسبه لي pour le moment ماشي sacrifier un talent offensif à la on va dire un équilibre défensif pour le moment. فحال كنقول هاد الماتشات كيعاونونا باش نشوفوا justement les défauts اللي عندنا. Si à l'avenir, quand je vois de l'équilibre Makenj, bien sûr que la solution ce sera d'intégrer un joueur au milieu de terrain un peu moins offensif. Mais pour le moment, ma priorité il est de mettre des joueurs offensifs, d'aller marquer des buts, quitte à en encaisser un peu plus. Mais quand on aura des oppositions peut-être un peu plus fortes, il y aura peut-être des choix à faire. Mais les matchs liés à la Coupe d'Afrique, غنقدروا نجربوا, غنقدروا نقيسوا. Des fois ممكن ندير des erreurs, ممكن اللاعبين في certains matchs ما غاديش يحطيو اللي كنستناو منهم, وهذه اللي غتعطينا plus de certitude على la Coupe d'Afrique. ماشي تنوصلوا la Coupe d'Afrique باش نجبروا هاد المشاكل. Mais les risques ولا خصني نهز des risques offensifs وما دابا باش نشوفوا. Après اللي مزيانه هي هذه justement باش نشوفوا ملي tu prends des risques offensifs, forcément, tu te découvres. On dit que la rigueur défensive, pareil, qu'on a un défaut offensif parce que peut-être le lien. Donc après, ça va être peut-être les choix de joueurs qui vont nous donner des solutions. Mais l'idée globale, il y a dit. أنت بغيتي تكون مرتاح نحتك ارتاحة ولا لا؟ ماشي المغاربة, ما تهضرش على المغاربة, هضر عليك. المغاربة احنا 40 مليون. أنت ما جلستيش مع 40 مليون المغاربة ولا بغيتي تعرف. دونك ولا بغيتي ترتاح. دابا اللي ما فهمتش دابا غنجرب باش نكون شويه كالم. دابا ليكيب تيب ديالنا اللي انت كتطلب, كتقول بغيتي تشوف une équipe type. انا bien sûr je me remets en question parce que je suis un entraîneur اللي je pense que واخا كيسحبكم في فهمت, mais je pense que j'ai un peu d'humilité. هكا à un moment donné كنتو كتقول كيخلي ديما نفس الشكيله, ديما أناحي امرابط املاح زياش هذا علاش ما كيبدلش, علاش ما كنشوفوش. دابا بديت شويه كنبدل وكتشوفو, دابا كتقول لي خصك تجبر. باش نجبر هذه خصنا نفتشو, وهذا الشيء من قبيله لي كيسيون اللي طراو. وما هذا الشيء ولا بغيتي تكون مرتاح باسكو يمكن ماشي مرتاح, انا غنعطيك الراحه. تي فرقه تايقه, انا تايق, عارفين فين كنمشيو, فرقه غاديه. لا كاملين بغينا ماشي غير انت. فرقه غاديه كنجربوا ومازال غنجربوا. اش اللي كيامني انا والمغاربه هي الفرقه تكون موجوده في لا كوب دافريك, ماشي قبل. كاين فراقي اللي مره كيكونوا بريت افون لور, كاينين ترو تار بحال حنا في جنوب افريقيا. ليدي ديالنا هي نكونوا موجودين في هاد لا كوب دافريك و اوسي في لا كوب دو موند لا كاليفيكاسيون. من بعد خصني ندير دي تيست, ممكن غنكون غلط وغندير غلط باسكو كثرة, اي اون فا ايكيليبري سا باش ان شاء الله نديو هاد لا كوب دافريك اللي في الدار. هادشي اللي بغينا بالحق. بور لو مومون انا باني يمكن راني غلط, حق باني كلشي غادي مزيان في لا بروغريسيون ديال الفرقه
مور لا كوب دافريك اللي درت غلط اللي انا ما كنتش في المستوى ديالي درت بزاف د غلط اللي درت لا ريميز اون كيسيون بين حنا غاديين ربحنا لونغولا اللي يمكن شفت ربحاتش من فرقه باسكو لونغولا يمكن كانت سهله بحال ربحناها موريتاني on a fait un match moyen فين j'ai fait jouer une équipe avec beaucoup de joueurs olympiques اللي استفدوا من هذا الماتش كان ريتشاردسون كان شادي كان بن صغير كان عزوزي جربنا دينا 0-0 تعلموا في هذا الماتش وكل شيء حنا غاديين جوان ربحنا لا زامبي اللي صحابكم سهله خسرت غير بجوج في الدوزيام ميطون في كوت ديفوار 6-0 دابا 4-1 وحنا غاديين و ان مومون دوني نقول لك من دابا باش تخرجوا يمكن غنخسروا واحد الماتش في هاد لي ماتش اميكو ولا لي ماتش اوفيسيال حك تايقين اول واحد اللي خصو كيعطيك الثقه هو انا وكنقولها لك تايق وهذا المشكل ديال الركراكي تايق بزاف تايق ما تخافش حنا خدامين عندي ستاف عندي الجامعه خدامه كل شيء في لوبجيكتيف وانا باني ملي كنخرج انا المغاربه ما كيبانونيش محلوعين نقول لك الصراحه ما بانوش محلوعين فرحانين كيقولوا خدم بقى في المستوى ديالك وخدم وحنا غاديين كان ممكن راني غلط نقول لك الصراحه مع لوميليتي اول حاجه في لو بوست داريير غوش مازال كنفكر ممكن نقدر غنشوف الليل كيفاش غدوز لونطرينمون ديال اليوم ممكن يقدر يبدا الوادي يقدر يبدا ازنو يقدر يبدا حكيمي ولا مزراوي بومون ما هادو اللي يقدروا يلعبوا في هذا البوست مازال خصني نفكر اللي بغيت انا ولا انا حتى الولد بغيت ندخلو في ان بون مومون يقدر يكون غدا مي جو فو با الغريي البوتي كنعرف الجمهور ديالنا وهذا الولد il a du talent وبغيتني يدخل باب كبيره ويبقى بزاف معنا دونك جيساي دو البروتيجي الماكسيموم مي بوتيت غدا تكون اون سوربريز ان شاء الله غنشوفوا بن صغير الى ان شاء الله غيبدا يمكن اليوم لونطرينمون غنشوفوا بحال اللي قلت لكم جو في بروندر اوكان ريسك مع بن صغير ولا يقدر يبدا بوتيتر ولا يقدر يدخل بوتيت مي ان توكا مع موناكو انا ان اكور كنعاودكم اللي درنا في mois de juin qui خلينا لي ريلاسيون مع لي كلوب Monaco ils ont été grande classe pour باش يخلونا نلعب في les Jeux Olympiques donc dès qu'il y a un petit pépin il faut renvoyer l'ascenseur je vous ai dit c'était un vrai match officiel important Ben Srer on aurait pris le risque pour le moment on va attendre la séance باش نعرفوا بالحق الولد il était pas à 100% il y a 3 jours on va voir واش يقدر ان شاء الله alors الاوليه بحال اللي قلتي كنجربوا وجيساي لو ماكسيموم باسكو كيعجبني تكون عندي لي ميور جوغ في التيران لاسوسياسيون مع ابراهيم مع حكيم نجبروا لو بوست ايديال وليكيليبر ايديال على الفرقه قلت لهم في هذا الماتش يبيرموتي واحد مره يقدر يدخل ابراهيم وحكيم يمشي لجناب يتفاهموا هما على الراحه ديالهم مازال انا كيبان لي مازال عندنا الخدمه surtout في لو كوتي du repli défensif de l'équilibre de l'équipe فاهمينها خصهم يحطيو كثر في لو كوتي de l'équilibre offensivement c'est des joueurs de talent يقدروا يحطيو لك ديما je pense qu'il خصنا encore des matchs mais l'idée ديالي هي les meilleurs joueurs techniques يلعبوا بيناتهم après à un moment donné بحال اللي قلت في الاول de la conférence s'il faudra faire des choix on fera des choix على الفرقه على l'équilibre pour le moment نقدر نقول لكم لي pour le moment on progresse ما وصلناش فين باغي encore mais on progresse ensuite على Sahraoui c'est une très bonne question bien sûr واحد الولد اللي كنتبعو depuis plus d'un an ملي سينيا في هولندا on a eu une bonne discussion نقدر نقول بلي ان شاء الله اختار المغرب donc voilà c'est une bonne un bon renfort المغرب un bon casse-tête ليلي باسكو كنزيد واحد حكا نقول قلت هذا ليفيكتيف انا اللي باغي انا هذا الضغط انا اللي كنمشي لعندهم plus il y a de meilleurs joueurs mieux c'est parce que بحال اللي كتقولوا il y a des baisses de forme il y a des blessures والصحراوي هذا اللاعب ان شاء الله غيلعب تشامبيونز ليغ مع ليل c'est un joueur encore avec une grosse marge de progression اللي كيامني واللي كيعجبني il a refusé la Norvège باش يلعب مع المغرب donc voilà on passe toujours sur les étapes اللي كنقول لكم انا خدام
depuis les 2 ans باش نحتي القيمه ديال الفرقه. من قبل نقدر نقول كان خصني انا نهز الطياره ونتحرك باش نقول لهم اجي الله يحفظك لعب في المغرب. دابا تبدلت شويه الامور، دابا هما اللي كيعيطوا كيقول لك انا بغيت نلعب مع المغرب واخا كاين لا كونكورونس وكاين هادشي بحال سي مون شوا. وهذا الولد الصراحه كان يقدر يمشي للنرويج ويلعب، واخا قلت له غتكون لا كونكورونس صعيبه قال لك ماشي مشكل انا جاي وندبز على بلاصتي. سي اكستراوردينير، سي بون مونتاليتي. ولا سمعني بغيت نقول له برافو. et c'est une bonne nouvelle pour le Maroc aussi. Mais le Maroc est en train de changer. وهادشي اللي كنقولوا الحمد لله هاد الفرقه بدات كتكبر. ما كنشوفهاش هيدا، انا ديما كتمشي بالقدام. Sofiane il a fait un travail extraordinaire de défensif. Après l'équilibre milieu de terrain ou là avec le risque اللي كنهزو مع les latéraux اللي عندنا. C'est vrai que quand on était ouvert pour créer le jeu, on a surtout été en difficulté les pertes de balles au milieu de terrain et surtout les deuxièmes ballons qu'on n'a pas gagnés. Donc quand les espaces lourds, on n'a pas su gérer cette profondeur. On a eu 4 jours pour travailler avec la défense. C'est pas qu'une question de milieu de terrain. Nesbarin Chaufouré le milieu de terrain, Anabani Sofiane d'un bon match, le petit Bilal d'un bon match. Après l'équilibre Hali Goldkom offensif, peut-être Mchina Bzef le repli, peut-être qu'il n'était pas assez à haute intensité, même sûrement. C'est des choses qu'on travaille pour que tout le monde soit cohérent sur ça. Radar, sûrement un nouveau milieu de terrain, sûrement une nouvelle attaque, un Bedlo Bzef. Comme j'ai dit, à de l'effectif, pour moi j'ai 2 équipes, donc c'est peut-être le moment de chauffer de nouveaux joueurs, même si l'opposition pour Ali Kangoul ne sera sûrement pas la même, mais ce sera toujours un match compliqué. Mais هنا باش نجربوا باش نشوفوا justement. ما كنشوفش واش كاين الاول الثاني والثالث، كنشوف على الماتش اللي غنلعبوا، كنشوف l'état de forme، كنشوف le degré de confiance aussi. دابا عندنا سفيان كان ماشي كان هو في واحد مستوى اللي كبيره، هز واحد الثقه اللي كبيره حتى هي. وفي لي جوز اولمبيك دار une grande compétition, d'ailleurs دار record de but ديال المغرب في هذه لا compétition. دونك كان يستاهل يبدا. من بعد عندنا ايوب حتى هو اون فورم اللي كان خرج من ان ماتش مع الكونغو كان اون فورم. وعندنا يوسف اللي يمكن كان الاول بيان سور في لي شوا في الاول بالحق بحال اللي كنقول لا كونكورونس هذه اللي مزيانه وهذه اللي كتعجبني في هذا المنتخب. ايزاكسبت واي واحد ملي كيطلع المستوى ديالو ما كيخليش الاخر يرتاح. وهادشي اللي ما كان عندنا قبل. دابا اي واحد اللي يمكن غينقص شويه لا فورم ديالو نجبروا واحد اخر. دونك جي 3 ديفيرون ستيل داتاكون. يوسف عنده لو ستيل ديالو، ايوب ديالو وسفيان ديالو. بحال اللي كنقول pour une fois qu'on a 3 attaquants, c'est des gros problèmes pour moi, mais c'est des bons problèmes. Donc غنشوفوا يقدر يبدا سفيان غدا انكور، يقدر ايوب يبدا وتا يوسف يقدر يبدا. غنشوفوا حتى الغدا نشوفوا بالحق. سي بيان دافوار لو شوا. ممكن جوستومون لو ريف دو تلبس القميص ديال الوطن كيعطي لهم لونفي يمشيو لوروب باش يبانوا. ميم لي زيكزامبل بحال ايوب كهبي، بحال الناصري، بحال الدراري اللي مشاو لوروب وناحي وكلشي. سي ليكزامبل ا سويف بالنسبه لي. سي بيان اون لي سوي. دايوغ موهوب كان معنا في لي جيو، وزاني ما كانش يقدر باسكو لو كلوب ديالو ما خلاش. بالحق واحد اللاعب اللي كنعرفو حتى هو اش كان معنا في لاكان يو 23. جو بونس كو اي واحد سورتو في هذا البوست اللي كتهضر هي لي بوت. دونك بيان سور كو ولا ماركاو غيضربوا في الباب ديال المنتخب ولا ضربوا في الباب المنتخب وهما في مستوى. بيان سور كيز اون اون شانس ان شاء الله. بور ازنو في الاول الفكره ديالي قبل لي زونطرينمون هي جوستومون يتادابتا مع الجروب ويشوف الجروب. الواهدي كنعرفو من لي يو 23 وكيعرف يمكن نص فرقه. دونك سي با ان كيسيون دادابتاسيون. ترقالين كان معنا في شهر 6، دونك بالنسبه لي ديجا ادابتي. سي ان جوار سور لوكيل بحال اللي قلت لكم في شهر 6 ولا عقلتو ملي كان واحد يمكن كنسولني على ترقالين هو في لو هافر وكيلعب. كنت قلت انا كنامن بهذا الولد غيكون واحد اللي غنأكدو به في المنتخب. كنعرفو من لاكاديمي لا ان تالون اكستراوردينير، مازال خصو يخدم بيان سور، il a des qualités. من الحق ملي كيجيو ماشي غير على هادشي. بيان سور يقدروا يديو البلاصه، مي بتيت ا بتي
خصني بحال اللي قلت لكم على ازنو il faut trouver le bon moment بحال اللي كنت درت مع الزوزي في ماتش موريتانيا il y a des matchs où il faut bien choisir باش ما نحرقهمش voilà حقرا c'est différent donc هي هذه la pensée ديالي بالحق غدا c'est peut-être l'opportunité pour غنشوفوا ما بغيتش نقول لكم كثار باسكو كاين لونترينمون غنشوفوا لونترينمون كيفاش غيدوز مي ولا نقدر نحكي لهم bien sûr que ce sera l'opportunité نشوفوهم alors بحال اللي قلت لك كنستنى لا سيونس ديال اليوم بالحق ليدي ديالي global هي bien sûr تكون quand même quelques changements عندي la chance d'avoir un bon effectif d'abord ben y en a la concurrence à tous les postes كاينه avec des joueurs de talent كامل اللي غيدخل اللي غتحيد هذا اللي غيدخل يقدر يكون في مستوى اما ايغال اما احسن peut-être وليدي ديالي هي نحتي الكاملين بحال اللي قلت باسكو جو فير ان بيلون مور هاد لي سي ماتش ان شاء الله دي كاليفيكاسيون كوب دافريك ندير ان بيلون جلوبال على الجروب على لا كاليتي دي جوار على ليتا ديسبري ديال لي جوار واللي غيحطوا لي في التيران باش بارتير دو موا دو مارس جوستومون كومونسي la réalité de la CAN اللي جايه donc on a 6 matchs اللي كنهزهم comme des matchs officiels اللي خصنا نربحوا بحال ديما mais c'est aussi des tests باش نشوفوا certains joueurs à certains postes certaines tactiques aussi parce que je pense dans les matchs à venir غنجربوا شي حوايج mais voilà c'est l'idée globale اللي عندي donc غدا ان شاء الله غيكون sûrement quelques changements l'objectif بحال ديما بحال اللي كنقول on veut progresser à chaque match le côté offensif Inch'Allah, nous avons mustawa les buts. Maintenant, ne pas encaisser de buts, ça reste toujours une priorité. Nous sommes solides défensivement, mais nous l'adversaire. Ou les mouim yerbeh, nous avons les 3 points, mais toujours faire plaisir aussi au public, le côté offensif. Là, بالعكس. Quand on dit la présélection, après, on dit des choix à faire. On dit un équilibre dans le groupe. Quand vous avez les عايشين مع الجروب. ممكن يقدر يكون ولا بقى في المستوى اللي عنده بحال اللي شفت تأهلوا في تشامبيونز ليغ هو غادي مزيان يا دي بوست ا بروندر بحال اللي قلتي في لاك سنترال اوسي خصو يخدم بحال اللي كنقول لو ميور اكزامبل وديما كنقولها وديما كنهضر على ليكزامبل التيران والتيران هو دابا بدا كيرجع مي يفو د لا ريغولاريتي ايوب كهبي سفيان رحيمي بزاف د اللاعبين سي ليكزامبل كاين بزاف دراري هما كيستاهلوا يقدروا يجيو الصراحه بحال اللي قلت لو جروب يلي هوموجين عندنا بزاف لي شوا بحال كان خصني ندير دي شوا اليوم اختاريت ليكسبيريونس مع عبد الحميد على الجروب داري كنعرفو وكنعرف لي كاليتي ديالو مازال كنامن ملي يقدر يرجع في المستوى ديالو ويقدر يعاوننا عندنا بقر كيلعب شادي غياد دبليسا قبل انا سامي مايل يقدر يجي عندنا الدراري ديال البطوله شي جوج الا كلا اللي كنتبعوهم فلاكس يان افكتيف ممكن يقدروا يجيو كاملين بشويه بشويه من بعد الاختيار ديالي هو هذا مليون سيري حباس كسيري لحاس مليون مرانزا دي كازا ودي فاس ودي سيري برتراش فليكسون كاش كوكو شانيل كوكو ديبلي من الايرو ام بزبال